بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لازلنا في تدبر سورة النساء العظيمة، تلك السورة التي جاءت بقيمة العدالة وأقامت تلك القيمة العظيمة على دعائم من التوحيد والإيمان بالله سبحانه، وأعطت منهجا في تطبيق هذه القيمة وغيرها من قيم الحرية والمساواة الملازمة للعدالة في داخل ضمير الإنسان وفي داخل البنية الصغيرة من الأسرة، البيت الصغير، اللبنة الأولى التي بناها القرآن لأجل أن يؤسس المجتمع والدولة والعالم، ويقيم كل هذه التأسيسات على دعامة الإيمان والتوحيد. لا ضمان لقيمة العدالة والحرية والمساواة دون رصيد كاف من الإيمان بالله والتوحيد. وكنا آخر ما قد توقفنا عنده قضية حل النزاعات في محيط الأسرة، وقلنا كيف أن القرآن العظيم علم الرجل والمرأة تطبيق إدارة الصراعات أو الخلافات فيما بينهما. في الحقيقة ليس هناك صراعات، فالقرآن يقيم العلاقة بين الرجل والمرأة على أساس التكامل والتعاون والتعاضد فيما بينهما، لا الندية أو الضدية أو الصراع. أما النزاعات أو الخلافات فهي أمور طبيعية يمكن أن تحدث في أي محيط اجتماعي، في أي تفاعل إنساني بين الإنسان وغيره، فكيف لا يكون في محيط الأسرة؟ ولكن القرآن لأنه كتاب من عند الله سبحانه العليم الخبير، وهي الكلمة التي ختم الله سبحانه وتعالى بها الآية التي علمنا فيها كيف ندير الخلافات فيما بيننا، إن الله كان عليما خبيرا. لأن القرآن من لدن عليم خبير أعطى لهذا المنهج البعد الواقعي، البعد الإنساني. فالله سبحانه عالم بأن الطبيعة التفاعلية بين الإنسان رجل والامرأة المرأة في محيط الأسرة، في محيط الزواج، في محيط المجتمع والتعامل، لا يمكن إلا أن يحدث فيما بينهما أنواع من الخلافات، أنواع من أحيانا ممكن أن يكون نزاع. ولكن الخلاف والنزاع لا يعني أبدا أبدية الصراع، ولا يعني وقوع الخلافات أنه ليس من سبيل لحلها والتعامل معها ومحاولة الاستمرار في بناء ما هو أهم، بناء الأسرة. ولذلك في الآية التي تليها ربي عز وجل ذكر الإنسان الرجل والمرأة بأن القيمة الحقيقية التي يمكن أن تحكم محيط العلاقات الأسرية والعلاقات الاجتماعية قيمة التوحيد، العلاقة بالله سبحانه وتعالى. ولذا جاء في قوله عز وجل واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين. التذكير بعبادة الله عز وجل في خضم الحديث عن العلاقات الأسرية والعلاقات الاجتماعية، إحسان العلاقة في محيط الأسرة، إحسان العلاقة مع الوالدين، إحسان العلاقة مع الأقارب والجيران والزملاء في محيط العمل، والحلقات الأخرى في المجتمع وما ملكت أيمانكم، أبدا لا تخرج عن عبادة الله سبحانه والتوحيد. العلاقات الاجتماعية سلسلة من سلسلات العلاقات والعبادات التي يتقرب بها المؤمن لخالقه عز وجل. بمعنى آخر، العبادة التي تبنيها سورة النساء ليست عبادة محصورة فقط في الصلاة كما سيأتي ذكرها أو في الزكاة أو الصدقات أو ما شابه، وإنما هي سلسلة من الروابط والعلاقات الاجتماعية. علاقاتنا بالآخرين نوع من أنواع العبادة والتقرب لله، محكومة بإطار التوحيد،
فكلما ازداد الإنسان تقربا وتوحيدا لخالقه، كلما ازداد إحسانا وإتقانا في مجال العلاقات والروابط الاجتماعية والأسرية. هكذا يربينا القرآن. الروابط الاجتماعية لا تقام إلا على عين التوحيد، فكلما ازداد الإنسان توحيدا لخالقه، مراقبة لخالقه، استشعارا بأن الله سبحانه وتعالى رقيب عليه، رقيب على ضميره، رقيب في إتقانه لمدايات تلك العلاقات الاجتماعية، كلما ازداد إحسانا انعكس ذلك إحسانا وإتقانا في مجالات العلاقات الاجتماعية. ولذلك ربي عز وجل في هذه الآية العظيمة واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا جاء بلفظة الإحسان. الإحسان بمعنى أعلى مستويات الإتقان، ليس فقط في العلاقات الاجتماعية وإنما حتى في محيط العمل. ولذلك القرآن يحفل كثيرا بفضيلة الإحسان ويجعل الإحسان أعلى مرتبة من مراتب التقرب لله سبحانه. ولربما حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم حين عرف الإحسان فقال: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. أعظم مؤشر على مجالات الإحسان في العلاقات الاجتماعية التي جاءت بذكرها الآية. ثم اللافت للنظر أن الله سبحانه ختم هذه الآية التي حاوت كل العلاقات الاجتماعية، الإحسان في التعامل مع الوالدين قولا وفعلا، حياة وموتا. الإحسان إلى الوالدين والبر بهما لا يتوقف عند حياتهما فقط، بل يمتد إلى ما بعد الوفاة، ليجعل من ذلك الإنسان المؤمن إنسانا في قمة الوفاء. ولا يتوقف الوفاء عند حياة الوالدين، بل يمتد لما بعد الوفاة، بعد الموت، حين يكون الوالدان فعلا أشد ما يكونان حاجة إلى ذلك البر والوفاء. هذه السلسلة من العلاقات، علاقات الوفاء، تغذيها مبادئ الإحسان. يمتد إحسان الإنسان إلى والديه بعد الوفاة برا وصدقة ودعاء وإحسانا لأهلهما وإحسانا لكل من يعرفهما أو ممكن أن تربطه بهما علاقة صداقة أو علاقة جيرة أو معرفة. هكذا يربي القرآن الإنسان. ثم تمتد سلسلة العلاقات الاجتماعية إلى الجار القريب الملاصق للإنسان في مسكنه، والجار البعيد، وتمتد من الجار إلى الصاحب، وتمتد من الصاحب إلى الإنسان الغريب الذي انقطعت به السبل، ابن السبيل، إنسان لا أعرفه. ولكن فضيلة الإحسان التي تبنيها سورة النساء لا تجعل ذلك الإحسان مرتبطا بمكان أو بشخص أو بمعرفة أو زمان، تجعله أقرب إلى الإطلاق منه إلى التقييد. ابن السبيل، الإنسان الذي لا نعرفه، يمتد إليه إحسان المؤمن. فإن كنت لا تعرفه فالله سبحانه وتعالى يعرفك ويعرفه، وطلب منك وأراد منك أن تحسن إلى هؤلاء كل تلك الفئات في المجتمع. ثم قال: وما ملكت أيمانكم، حلقة من الحلقات التي كان المجتمع الجاهلي ينظر إليها على أنها الحلقة الأضعف. ولكن المجتمع الجاهلي الذي جاء القرآن ليقيم العلاقات فيه، ولكن ليس على مبدأ القوة والضعف، ولا على مبدأ السيادة والعبودية كما كان ينظر إليها المجتمع الجاهلي، بل على مبدأ الإحسان. حتى هذه الفئة القرآن في سورة النساء أوصى بها إحسانا، فقوض بذلك كل قيم المجتمع الجاهلي. وذكرنا فيما سبق
أن الجاهلية التي يعالجها القرآن ليست جاهلية فترة تاريخية أو زمن، ولكنها جاهلية القيم، جاهلية المبادئ الظالمة التي جاءت تقوض قيمة العدالة والحرية والمساواة. أسس القرآن لقيمة العدالة، وجعل الإحسان تلك الفضيلة الممتدة لكل فئات المجتمع، وأقامها على عين التوحيد. ثم بعد ذلك جعل حارسا ورقيبا عليها من ذات الإنسان، وربطها بمحبة الله سبحانه، فقال: إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. واختار القرآن أعظم وأخطر الصفات الإنسانية التي تنتشر حين يصبح الناس في جاهلية: الاختيال والفخر والبخل والأمر بالبخل والرياء والتظاهر والتعالي على الناس. قوض تلك الصفات، قوض تلك الممارسات التي كانت منتشرة في المجتمع الجاهلي آنذاك. تعالي الإنسان على أخيه الإنسان، وتغافله ونسيانه بأنه إنسان يشترك معه في الإنسانية. قوضها القرآن. كيف؟ بالتوحيد، بالإيمان بالله سبحانه. تأملوا معي: إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. والمؤمن حين يأتي الإيمان والتوحيد فيبني قمة العلاقة فيه، يحب محبة الله سبحانه. الإنسان المؤمن الموحد لا يرتضي سوى محبة الله عز وجل مطلبا وغاية، وإذا أراد تلك المحبة فهو لا ينال هذه المحبة من خلال التعالي على أخيه الإنسان، لا على حلقة أقوى ولا على حلقة أضعف. القرآن يعطينا بعدا آخر لمفهوم القوة، بعدا لم يعرفه أبدا المجتمع الجاهلي. القوة الحقيقية كما يأتي بها القرآن هنا قوة الإحسان، تلك القوة المبنية على فضيلة الإحسان. بمعنى آخر، يصبح الإنسان أقوى في المفهوم القرآني حين يكون أقوى إحسانا، أكثر إحسانا، يده تمتد بالإحسان لمن عرف ولمن لم يعرف. مفهوم جديد للقوة يخالف كل المفاهيم الجاهلية، حتى الجاهلية التي نعرفها في عصرنا وفي زماننا، التي طغت على المجتمعات المادية، التي فرضت ظلالها الكئيبة الحزينة السوداء القاتمة في ماديتها وعنصريتها على مجتمعاتنا. القرآن يقدم مفهوما آخر للقوة، قوة الإحسان، قوة العطاء، وينهي بذلك كل العلاقات المبنية على الاختيال والتفاخر الذي لا يليق بالإنسان المؤمن. الإنسان المؤمن الذي يصوغه التوحيد لا يمكن أن يكون إنسانا فخورا أو متعاليا على الآخرين، مغترا بما أنعم الله سبحانه وتعالى به عليه من نعم: المال، الجاه، المكانة الاجتماعية، ما هي إلا وسائل يفترض أن تقرب الإنسان المؤمن لخالقه عز وجل، ولا يمكن أن تكون في خضم الكلام والحديث عن التوحيد مسوغات أو مبررات لتعالي الإنسان على أخيه الإنسان. تدبروا معي كيف أقامت سورة النساء قيمة العدالة على عين التوحيد. والقرآن وسورة النساء بعد قليل ستحدثنا عن قيمة العدالة حين تطبق في علاقات الحاكم بالمحكوم، في علاقات الدولة بالدول الأخرى، علاقة الشعب بالشعوب الأخرى والأمم الممتدة. إذا كان هناك خيط من تفاخر أو غرور أو اختيال في نفس الإنسان، لا يمكن أبدا أن تحقق العدالة قيمتها التي أراد لها القرآن أن تتحقق. وجاءت سورة النساء لتعالج هذه الصفات النفسية من جذورها، وربطت تلك الصفات فقال: إن الله
لا يحب من كان مختالا فخورا. إذا أردت محبة الله فعليك أن تتخلص من ذلك الداء النفسي الكامن في النفس التي تنظر إلى الآخرين بازدراء أو باحتقار بسبب قلة مال أو قلة جاه أو عنصرية مبنية على لون أو عرق أو ما شابه. ومما لا شك فيه أن هذه الصفات النفسية التي تأتينا الآن الدراسات الحديثة وتبين أن داء التكبر أو التعالي أو التفاخر يأتي من عقدة يشعر بها الإنسان بالنقص، فيحاول أن يغطيها من خلال التفاخر أو التعالي أو الاغترار أو التظاهر على الآخرين. ثم إن القرآن العظيم في سورة النساء يربط بعد ذلك فيأتي على صفة أخرى ذميمة وممارسة سلوكية خطيرة كفيلة بأن تهدم كل العلاقات الأسرية والعلاقات الاجتماعية: البخل، التقتير، المنع، الحرص الذي هو نابع من قبل الإنسان بناء على شعوره بأن ما أعطاه أو وهبه الله من نعم أو مال أو ما شابه هو ملك له، ملك صرف لا ينبغي للآخرين أن يشاركوه فيه. يأتي القرآن في سورة النساء على ممارسة وصفة نفسية لا تقل خطورة عن قضية الاغتيال والفخر: البخل، التقتير، المنع، والتي هي ممارسة بالفعل، هي ممارسة عملية. الإنسان البخيل يمنع ما وهبه الله سبحانه وتعالى من مال، من جاه، من قوة، من سلطان، من علم عن الآخرين، لأنه يتوهم أن ما أعطاه الله سبحانه وتعالى من هذه النعم ملك صرف له وحده، لا ينبغي للآخرين أن يشاركوه فيه. ومما لا شك فيه أن هذا الشعور والإحساس كفيل بأن يحطم كل العلاقات الاجتماعية بما فيها العلاقة بين الزوج والزوجة. ولو نظرنا إلى واقعنا في أسرنا اليوم لوجدنا أن الكثير من المشاكل التي باتت تحدث اليوم بين الزوج والزوجة السبب واحد من أهم أسبابها البخل. البخل من الجانبين أو من أحد الجانبين. لو أخذنا على سبيل المثال الجانب المادي، المرأة تعمل والرجل يعمل، ولأن المرأة تعمل والرجل يعمل في كثير من الأحيان فالرجل ينظر إلى ما أنفقته المرأة والمرأة تنظر إلى ما ينفقه الرجل. أعطيت وأعطيت، أخذت وأخذت، وامتد بنا الأمر حتى إلى الحد الذي وصلنا فيه إلى حساب الكلمات والتعبير عن المشاعر. أصبحنا نحاسب أنفسنا، نحاسب بعضنا البعض على الكم في الكلمات وفي الجمل وفي المجاملات وفي العلاقات الإنسانية. أنت ابتسمت وأنا لم أبتسم، ابتسم فلان وفلان لم يضحك أو لم يسلم أو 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 أو. لو بحثنا فعلا في جذور هذه الأمور اليومية التي باتت تحدث في محيط الأسرة أو في الزمالة في العمل أو في المجتمع، لوجدنا أن واحد من أهم الدوافع وراء كل هذه الممارسات البخل. لأن البخل لا ينحصر فقط في قضية المال، البخل يصل بالإنسان فعلا إلى البخل بكل أشكاله وصوره. البخل حتى في التعبير عن المشاعر الإنسانية، البخل حتى في التبسم، البخل حتى في العواطف والتعبير عنها والمواساة والمشاركة الوجدانية، منع العطاء بكل صوره وأشكاله. وهذا ما لا يريده القرآن، لأن أجواء البخل تحطم العلاقات الاجتماعية والعلاقات الأسرية. إذا أردنا لعلاقاتنا الزوجية وعلاقاتنا الأسرية وعلاقاتنا المجتمعية أن تصح وأن تستقر وتهدأ وننعم جميعا بالسعادة في ظلها، نحن بحاجة إلى كم من هائل من العطاء. وقبل
قبل الكم علينا أن نتفكر في القيمة التي تدفع بنا إلى العطاء. نحتاج إلى نفوس معطاءة، نحتاج إلى نفوس تدرك أن العطاء لا يمكن أن يعود علينا بالنقص أو بالإتلاف، بل على العكس تماما. كلما ازددت عطاء، كلما ازددت إحسانا، كلما زادك الله سبحانه وتعالى قوة ومنعة ورزقا حلالا طيبا حسنا ورفعة في كل شيء. هكذا يعلمنا القرآن. ولرب قائل يقول: الآية التي نزلت الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله، آية نزلت كما ذكرت كثير من كتب التفاسير في اليهود، ولكننا تعلمنا من تدبر كتاب الله عز وجل أن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. وسياق الآيات ومقاصد الآيات التي نتحدث عنها في الكلام عن التدبر يعلمنا أن النهي الذي جاء هنا في هذا السياق عن البخل لما لهذا المرض النفسي الاجتماعي من أثر خطير في هدم العلاقات الأسرية والاجتماعية. وأنا لا أرى أن مشاكلنا الأسرية زوجية كانت أو على المجتمع الأسرة أو على المجتمع بأسره، لا أراها تحل في أروقة المحاكم، وإنما أراها تحل في أروقة النفوس المفعمة بالإيمان والتوحيد. نحن لا نحتاج إلى مزيد من القوانين والتشريعات، كل التشريعات هنا في هذا الكتاب العظيم. نحن لا نحتاج إلى مزيد من التشريعات الدولية التي نستوردها من هنا أو من هناك لكي نحل بها إشكاليات التي تقابلنا في محيط الأسرة أو العمل أو المجتمع، بقدر ما نحن بحاجة إلى تصحيح العلاقة مع الله عز وجل، ذاك التصحيح الذي سينعكس إيجابا على علاقاتنا الأسرية والاجتماعية بكل تأكيد. ثم تنتقل بعد ذلك الآيات العظيمة في سورة النساء لتعرض لنا داء خطيرا جدا، داء كفيل كذلك بهدم العلاقات الاجتماعية، داء عرفته الجاهلية ولا تزال الجاهليات المعاصرة تعرفه، داء الرياء. الرياء يعطي صورة وشكل العمل الصالح الخير، ولكن هذا الشكل القرآن العظيم جاء ليعلمنا أن العمل الخير لا يقف فقط عند الشكل والصورة. العمل الخير الذي فعلا أراد القرآن أن تؤتى ثماره في المجتمع هو عمل يحفل بالمضمون وبالظاهر، ولذلك كان لابد من الاهتمام بباطن العمل، بداخل العمل. يقول الله عز وجل: والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. تدبروا معي، الآية بدأت بقوله عز وجل: والذين ينفقون أموالهم، في إطار العلاقات الزوجية والأسرية والمجتمعية. الفرد يحتاج إلى الإنفاق، إنفاق المال. لا يمكن أبدا أن تصحح العلاقات بدون قدر من الإنفاق، إنفاق مادي حقيقي، إنفاق للمال. ولذلك لو نظرنا وتأملنا في الكثير من الآداب والتعاليم النبوية لوجدنا إنفاق المال عنصر مهم جدا فيها. الهدية، الإحسان إلى الجيران، الإحسان إلى الأقارب، الإنفاق، الصدقات، إنفاق مال. ولكن القرآن لا يريد مني إنفاقا صوريا فقط في الشكل، خاويا فارغا لا تصاحبه سلسلة من العلاقات الإيمانية المنبثقة من التوحيد،
لا تصاحبه سلسلة من المشاعر الإنسانية. وتدبروا معي، لو ربطنا بين قضية الإنفاق، إنفاق المال الشكلي، وما قاله الله عز وجل في سورة البقرة، يقول الله عز وجل: قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. لدي هنا صورتان متقابلتان: صدقة حقيقية بالمال، إنفاق، ويقابلها قول معروف ومغفرة، مشاعر إنسانية، سلوكيات وعلاقات إنسانية. يا ترى أيهما أجدى نفعا للطرف الآخر، حتى ولو كان ذلك الطرف الفقير أو المسكين أو المحتاج؟ أيهما أجدى؟ أيهما أكثر نفعا؟ أيهما أقرب إلى مقاصد القرآن وقيم التوحيد؟ الصدقة والإنفاق بالمال المادية، الجانب المادي، أم الجانب الإنساني؟ قطعا الجانب الإنساني. ولذا قال الله عز وجل في سورة البقرة: قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. وهنا في هذه السورة وفي هذه الآية العظيمة: والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. القرآن يريد منا الإحسان ويطلب منا الإنفاق بالمال، ولكن ما يطلبه ليس إنفاقا صوريا شكليا، يريد منا إنفاقا حقيقيا، إنفاقا في المشاعر الإنسانية، عطاء تجود به النفس البشرية الإنسانية التي صاغها التوحيد، وليس عطاء شكليا. فما قيمة أن يعطي وينفق الإنسان ولو حتى الآلاف أو الملايين من الدنانير أو الدراهم، ولكن في نفس الوقت لا تصاحب ذلك الإنفاق مشاعر إنسانية، عطاء، جود، عطاء، إحسان، حب، مشاعر. إذا كان الأمر لا يصاحبه ذلك العطاء الإنساني، فقد الإنفاق مخزونه الذي أراد له القرآن. والأمر كذلك في قضية الأسرة والزوج والزوجة. أراد الله سبحانه وتعالى أن تنبني العلاقات الاجتماعية والأسرية بينهما على عين العطاء النفسي. الرجل على سبيل المثال ملزم بالإنفاق، وسورة النساء وردت فيها العديد من الآيات قبل وبعد على قضية النفقة. ولكن أي نوع من أنواع النفقة؟ هل فقط النفقة المادية غير المصحوبة بالعطاء الإنساني والمشاعر الجياشة التي أراد القرآن أن يبنيها؟ أبدا. النفقة في القرآن ليست نفقة مادية فحسب، فالزوج حين ينفق على أسرته وزوجته وأبنائه، المطلوب منه لا يتوقف فقط عند الإنفاق المادي من مطعم أو مشرب أو ملبس ومسكن وما شابه. المسألة ليست مادية، لابد أن يصاحبها عطاء نفسيا وجودا وسخاء في المشاعر والعواطف. هذا ما صنعته هذه الآيات العظيمة في النفس. وكيف يصنع ذلك من قلب لا يؤمن بالله ولا باليوم الآخر، ينتظر العطاء من الآخرين؟ ولذلك الآية هدمت صفة الرياء القبيحة. لماذا؟ لأن الإنسان المرائي حين يعطي وهو ينتظر المقابل من الآخرين، مدحا، ثناء، شيء من هذا القبيل. والقرآن العظيم يريد من الإنسان المؤمن أن يعطي، ولكنه حين يعطي لا ينتظر المقابل أو الأجر المادي من الآخرين، ينتظره من الرب الذي يؤمن به ولمنهجه ولتوحيده يخضع في حياته. نوع من أنواع التحرير للإنسان. ولذلك قلنا في مرة سابقة أن التوحيد جاء ليحرر الإنسان،
ليس فقط من عبادة الأحجار والأصنام، ولكن كذلك من الخضوع للبشر وما يعطون وما لا يعطون. الإنسان حين يتحرر من هذه الإشكالية يعطي بسخاء، وهو بالضبط ما نحتاج إليه في عالمنا المعاصر. ولذلك الآية التي تليها جاءت مباشرة بتفنيد الحجة النفسية التي يمكن أن يبرر بها الإنسان لنفسه قضية عدم الإنفاق أو البخل أو الرياء أو ما شابه. وهذه لفتة عجيبة تعالج عشرات الأمراض النفسية. كثير من الأزواج وكثير من الأفراد في محيط العلاقات الاجتماعية حتى بين الأقارب، المشكلة الخطيرة في تلك العلاقات أنها أصبحت تقام على أساس المعاملة بالمثل. أعطاني أعطيه، سلم علي أسلم عليه، وصلني أصله، منعني أمنعه. والقرآن لا يريد هذا النوع من التعامل. يريد القرآن أن تقام العلاقات الأسرية والعلاقات الاجتماعية على محبة غير مشروطة، بمعنى آخر عطاء غير مشروط بتعامل الطرف الآخر، وهذا هو الإحسان. هناك شيء يسمى التعامل بالمثل، أعطاني سأعطيه، لكن هذا التعامل بالمثل إذا طبق في مجال العلاقات الزوجية والعلاقات المجتمعية ممكن أن يصل إلى مرحلة لا تستقيم بها تلك العلاقات، لا تدوم. إذا منع على سبيل المثال القريب عن قريبه الفضل أو الإحسان أو السلام أو الزيارة أو التواصل الاجتماعي، إذا قوبل ذلك المنع بمنع مثلي، فالسؤال إلى أين سنصل؟ لن نصل إلى أقل من القطيعة أبدا بكل الأحوال. وهذا ما يحدث للأسف اليوم في كثير من المجتمعات. إذن القرآن يريد أن يرتقي بالنفوس المؤمنة إلى درجة أرقى، مستوى أعلى. هذا المستوى الأعلى لا يمكن أن يتحقق إلا بالإحسان والعطاء غير المشروط، العطاء الذي لا ينتظر المقابل من البشر بل ينتظر من رب البشر. وتدبروا معي هذه الآية: وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. تأملوا معي لو أننا طبقنا هذه الآية في محيط التعامل الذي تكلمنا عنه. وماذا عليك لو آمنت بالله وأنفقت وأعطيت دون أن تنتظر المقابل من البشر؟ ماذا على الزوج أو الزوجة لو أنهم آمنوا بأن الله سبحانه هو المعطي هو الرزاق، وأنفقوا برا وخيرا وإحسانا وعطاء ماديا ومعنويا؟ ماذا عليهم؟ ما الذي سيخسره الإنسان؟ ماذا ستخسر حين تعطي دون أن تنتظر المقابل من البشر؟ ماذا ستخسر حين تسلم حتى ولو لم يرد عليك الآخرين يردوا عليك التحية والسلام؟ ماذا عليك لو أنك وصلتهم حتى وإن قطعوا ومنعوا؟ ماذا ستخسر؟ هل أنت بالفعل ستخسر أم ستربح؟ تدبروا معي نهاية الآية: وكان الله بهم عليما. عليما بأي شيء؟ عليما بما تعطي، عليما بما سيقابل ذلك العطاء، عليم بنفسيات الآخرين إن منعوا عنك العطاء، إن قابلوا إحسانك بالإساءة، إن قابلوا عطاءك بالمنع. وتأملوا معي في التناسب بين الآيات في السورة. الآية التي تليها: إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما. تدبروا معي
كيف يعالج القرآن العظيم الشح في النفوس، كيف يطلق ويحرر تلك النفوس من جانب الشح والبخل إلى فضاء العطاء الواسع. إن الله لا يظلم مثقال ذرة. يجعل التعامل الأسري والاجتماعي ليس تعامل علاقات بين فرد وفرد، بين إنسان وآخر، وإنما علاقات مبنية على تعامل بين إنسان وبين خالق سبحانه، ليحرر الإنسان من النظر إلى جزاء الآخرين أو انتظار الجزاء أو المقابل من الآخرين، ويجعل الإنسان المؤمن لا ينتظر الجزاء إلا من الخالق سبحانه الذي لا يضيع ولو كان مثقال ذرة، وإن تك حسنة يضاعفها. إذن الإحسان لا يضيع عند الله سبحانه وتعالى، وإن ضاع عند الخلق، وإن ضاع عند الناس، وإن ضاع في محيط الأسرة أو في محيط الأقارب. وأنا أقول أحوج ما نحتاج إليه اليوم في الوقت الذي نعيش فيه هذه الآيات العظيمة، لأن ما نمر به من ظروف مختلفة على مستوى العالم جعلت ظاهرة الشح وانتظار المقابل من الآخرين ظاهرة عالمية بامتياز. ولكن هذه الظاهرة، ظاهرة الشح، لو تأملنا فيها حقيقة لوجدنا أنها ما زادت من غنى الإنسان شيئا، بالعكس زادت الإنسان المعاصر فقرا على فقره، زادت الإنسان فقرا فعلا. والفقر ليس فقط في المجال المادي، وإنما حتى في المجال الإنساني. أصبح الإنسان المعاصر أكثر شحا حتى في المشاعر الإنسانية، حتى في مجال التعاطف مع أخيه الإنسان والإحساس بآلامه وأحزانه وأمراضه ومعاناته. ولو تأملنا لماذا وصلنا إلى حالة الشح العالمية هذه وما الذي أوصلنا إليه، لوجدنا في كثير من الأحيان أن التعامل المشروط، تعامل الإحسان المشروط بمقابل ما يتعامل به الآخرون اتجاهنا، هو الذي أدى بنا إلى هذه الحالة التي وصلنا إليها. ثم إن القرآن عالج في آيتين بالحقيقة بعد هذه الآية هذه الظاهرة الخطيرة التي هي بالفعل أخطر ما يمكن أن تكون على العلاقات الإنسانية، بقوله عز وجل: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. من الذي سيشهد على كل هذه العلاقات الإنسانية؟ من؟ فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد؟ الرسل والأنبياء الذين أرسلهم الله سبحانه وتعالى بهذه القيم العظيمة، قيم العطاء غير المشروط، قيم الإحسان، قيم البذل، قيم الجود، قيم الكرم، قيم الإحسان التي غابت في كثير من المجتمعات الإنسانية عن مسرح الحياة. فإذا ما غابت أرسل الله سبحانه وتعالى الرسل وأنزل الكتب ليعيد للإنسانية إنسانيتها. هذه الآية العظيمة: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد، التي حين قرأها عبد الله بن مسعود رضي الله عنه على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم التفت إليه فإذا به ينظر إلى عينيه عليه الصلاة والسلام تذرفان بالدموع، وهو يستشعر عظمة المسؤولية الملقاة على عاتقه، عظمة الشهادة، شهادة الرسالة الخاتمة التي ختم الله بها
كل الرسالات السماوية. ولو تأملنا في رسالته صلى الله عليه وآله وسلم لوجدنا أنها جاءت لتتمم مكارم الأخلاق، جاءت بالإحسان، جاءت بالعطاء غير المشروط، العطاء الذي عاشه النبي صلى الله عليه وسلم واقعا في الحياة. عطاء النبي عليه الصلاة والسلام ما كان عطاء مشروطا. منعه أهله في مكة فأعطاهم، منعوه من الإحسان ومنعوه من الدعوة إلى الخير وإلى الحق والعطاء، فما كان منه إلا بعد سنوات أن يقابل ذلك المنع بالعطاء، وأن يقابل تلك الإساءة بالإحسان، وأن يقابل ذلك الصراع والنزاع والقطيع بالبر والعفو والتسامح. هذه القيم التي شهد بها على كل الأمم، وهي بالذات تلك القيم التي تبنيها سورة النساء لتشهد بها أمة القرآن على غيرها من أمم. شهادة أمة القرآن على أمم الأرض وشعوبها لن تكون بالقوة المادية التي جاءت بها الحضارة المعاصرة، وإنما ستكون بقوة الإحسان، بقوة القيم، بقوة العدالة، بقوة السخاء الذي يحرر الإنسان من العبودية لنزواته وشحه، ضها عليه قيم الحضارة المعاصرة. هكذا يعلمنا القرآن، ويصور ويعطي لنا في خضم الحديث عن هذه القيم صورة، مشهد من مشاهد يوم القيامة. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. أي كتمان وأي حديث، وما مناسبة الحديث عن مشاهد يوم القيامة وهذه الصورة التي يحدثنا بها القرآن عن الجزاء في خضم الحديث عن العلاقات الاجتماعية والإنسانية. القرآن في خطابه لا يفصل بين الدنيا والآخرة، يعطي للإنسان دائما وهو يحدثه عن العلاقات والسلوكيات الاجتماعية، يعطيه البعد الأخروي ليقرب إليه صورة يوم القيامة، ويجعل تلك الصورة، صورة الجزاء، حاضرة في واقعه حتى يستعذب العطاء. المؤمن الذي يعطي ولا يجد المقابل لعطائه عند البشر، يا ترى ما الذي سيجعله يعطي أكثر فأكثر إلا استحضار تلك المشاهد العظيمة يوم القيامة، المشاهد التي تفتح له جزاء العطاء. ما تعطيه اليوم ستجده غدا. وأولئك الذين يمنعون ويأمرون الناس بالمنع والبخل على كل المستويات المختلفة سيتمنون يوم القيامة أن تسوى بهم الأرض، يتمنوا أنهم لم يكونوا أبدا. هذه الصورة الحية تنبض بالحياة تدفع بالإنسان إلى مزيد من العطاء والتحرر من كل قيم الشح والبخل والفردية، وتعطي وتقدم قيم السخاء والعطاء في أبهى صورها وأعظم عطاءاتها.